والله هو انا مش مبسوط علشان السلسله خلصت، بس هو انا مبسوط ان انا اخيرا مش هنطق اسم السلسله غلط، بما اني تقريبا في مراجعه الثلاثيه دي كنت بنطق اسم الروايه غلط. الا هو ايه موضوع الاسماء الغريبه ده صحيح؟ اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج سريع كتاب، والنهارده هنراجع الجزء الاخير من ثلاثيه قواعد جارتين بعنوان امواج اكما. ولكن قبل ما ندخل في الحلقه خلوني اقول لكم ان الحلقه دي برعايه موقع كفيل. موقع كفيل هو سوق الكتروني متكامل بيجمع المستقلين اصحاب المهارات اللي عندهم خدمه معينه يقدروا يقدموها، سواء كانت كتابه، ترجمه، استشارات، تصميم، برجال الاعمال او اصحاب المشروعات اللي مهتمين انهم يشتروا الخدمه دي. الموقع اتكلمت عنه كتير قبل كده وعملت عنه حلقه كامله، وقلنا ان بيتوفر فيه طرق دفع كتير زي الفيزا او فوري، ودلوقتي تقدر كمان تدفع عن طريق فودافون كاش. في حلقه تجربه الموقع وفي حلقه التعريف بالموقع قلنا ان انت تقدر تدفع عن طريق ماكينات فوري، وده هيكون اسهل لك كتير لو انت ما عندكش فيزا. ودلوقتي الموضوع بقى اسهل واسهل كتير عن طريق ان انت ممكن تدفع بفودافون كاش من موبايلك وانت في بيتك. انت بتتصل بالكود بتاع الموقع اللي هو نجمه 9 نجمه 100 شباك، وبتكتب المبلغ اللي انت عايز تشحن بيه رصيدك في الموقع. وقتها فودافون بتديلك زي رقم فيزا مؤقت بتستخدمه نفس استخدام الفيزا، وبكده الموضوع بقى اسهل كتير جدا. ولو حابب تعرف اكتر عن الموقع تقدر تشوف الحلقه اللي موجوده في الديسكربشن تحت، اللي بشرح فيها مميزات وفوائد الموقع والحاجات اللي هو ممكن يقدمها لك. وما تنسوش ان الموقع عامل مسابقه احسن مقال عن الموقع اللي جايزتها $100، وهتلاقوا التفاصيل بتاعتها برضه في الديسكربشن تحت. نرجع لموضوعنا. رواية قواعد جارتين 3 من تأليف الكاتب عمرو عبد الحميد، ومن إصدار دار عصير الكتب للنشر والتوزيع، والطبعة الأولى منها صدرت في معرض الكتاب 2020. وعدد صفحات الرواية هو 318 صفحة، وغلاف الرواية من تصميم كريم آدم. وحابب أنوه إن المراجعة دي طبعا ما فيهاش أي حرق لأحداث الجزء ده، ولكنها وبكل تأكيد هتحمل حرق للأجزاء السابقة، فلو ما قريتش الجزء الأول والتاني اقفل المراجعة دي دلوقتي وارجع لها لما تقراها. وممكن ندخل في ملخص القصة. أحداث رواية أمواج أكما بتكمل مباشرة بعد انتهاء أحداث رواية دقات الشامو، وبعد تحول النسالة لهيئتهم المتوحشة، وإنقاذ قائدتهم غفران، وتحرير الطبيب فاضل من زنزانته. وبعد مذبحة كبيرة وعنيفة جدا بنرجع تاني علشان نشوف الموقف بعد ما اتقلب. دلوقتي النسالة أقوى بكتير، والأشراف خايفين ومرعوبين، وأكيد هيحاولوا يرجعوا أقوياء تاني. والنسالة قوتهم بتزيد، خصوصا إن انتصارهم اللي فات ده حققوا جزء صغير قوي من النسالة، فما بالك بقى لو هجموا بعددهم كامل. ولكن فجأة وجود شخصية مهمة جدا في الجانب الخطأ من الحرب بيتسبب في انقلاب الموازين كلها. فيا ترى ايه اللي هيحصل؟ ومن هنا نروح للمناقشه. طيب في البدايه خلوني اوضح حاجه مهمه. بعد صدور الجزء الاول انا تواصلت مع الكاتب عمرو عبد الحميد، وهو قال لي انها ثنائيه زي ارض زيكولا مش ثلاثيه. ولذلك في مراجعه الجزء اللي فات اللي هو كان الجزء الثاني، انا كنت فاهم ان ده الجزء الاخير بناء على توضيح الكاتب ليا، وما كنتش اعرف ان في جزء ثالث. وده علشان الناس اللي كانت بتتهمني ان انا يا اما بتكلم عن جهل، يا اما كنت قاصد اشوه صوره الروايه وكلام غريب جدا كده. انا حقيقي مش عارف ايه اللي حصل خلى الموضوع يوصل ل3 اجزاء، ولكن تمام بتحصل. يعني الكاتب لقى الروايه بتكبر منه، جاله افكار احلى بس اطول، او هو كان فاكر ان اللي فاضل ده هيبقى روايه واحده فجاه لقاهم روايتين. ما علينا يعني من السبب. انا ولا كنت بتكلم عن جهل، ولا كنت بهاجم الكاتب او الى اخره. ولكن وبعد كل ده خلوني اقول ان انا لسه مصر ان الجزء الثاني هو اضعف اجزاء السلسله، وان الجزء الثالث رجع للسلسله قوتها تاني. خلونا نتكلم. الجزء ده تقريبا ما فيهوش اي شخصيات جديده نهائي، احنا خلاص مكملين مع كل الشخصيات القديمه بتاعتنا اللي احنا بالفعل عارفين تاريخها كويس، وطبعا عارفين خلفيتها بما اننا تقريبا متربيين معاهم يعني. وده موضوع مهم هنتكلم فيه بعد شويه كده. المهم ان خلاص مفيش تقديم، مفيش حاجه مهمه في الشخصيات ينظر اليها غير التطور. والحقيقه تطور الشخصيات كان ظريف جدا والى حد كبير متقن. التلميذ الطفل امبارح دلوقتي بقى قائد في الحرب، والطفلة اللي بقت رامية وكانت شابة دلوقتي بقت سيدة وقائدة الى اخره. يمكن بس كان في مشكله بسيطه في شخصيه الدكتور فاضل اللي المفروض انه اتحبس وانعزل سنين لوحده، واكيد طبعا دي حاجه صعبه وموحشه جدا، وكانت هتحتاج يا اما فتره تعافي اطول من كده شويه، او سبب للتعافي اعمق من كده شويه. ولكن غير كده انا معجب جدا بتطور الشخصيات، ومعجب جدا بتطور العلاقات بين الشخصيات كمان. زي علاقه حب كده بتحصل بين شخصيتين بصراحه انا ما شفتهاش جايه، ولكن الكاتب اقنعني بيها وما كانش عندي معاها اي مشكله. السرد والتعليق والحوار في الروايه كانوا باللغه العربيه الفصحى
الجيده جدا واللي باين فيها تطور الكاتب اللغوي. حقيقي كنت مبسوط للكاتب اكتر من كوني كنت مبسوط من اللغه في الروايه نفسها. وخلونا بقى في الجمله اللي جايه دي نجمع ما بين نقطتين السرد والتسلسل، لان السرد وكعاده الكاتب كان بيكون من على لسان شخصيه من شخصيات الروايه، الشخصيه اللي بيكون الفصل على اسمها هي اللي بتسرد لنا الفصل ده، وتسلسل الاحداث كان جيد جدا ومش مربك اطلاقا. طيب انا ليه بقى عايز اجمع ما بينهم؟ عايز اجمع ما بينهم لان الكاتب كل مره زمان في الروايات اللي قبل كده كان بيستخدم الطريقه دي في السرد، كان هدفه يخلينا نشوف نفس المشهد من كذا وجهه نظر، وده كان بيخلينا احيانا كتير نقرر نفس المشهد هو نفس الحاجه اللي حصلت بس من على لسان كذا شخصيه ومن عين كذا شخصيه مختلفه، كلهم كانوا موجودين في نفس المكان ونفس الزمان وفي حوالين بعض يعني، ولكن فقط كنا عايزين نخلي السرد مختلف. ولكن المره دي الكاتب اكتفى بانه يسرد الفصول من على لسان شخصيات مختلفه حسب خطوط الاحداث المختلفه، وده قلل شويه من فكره ان كل شخصيات الروايه تقريبا لازم تشارك في سرد جزء او فصل معين من الروايه. ده كان احسن واوقع واهدى شويه، واحنا كنا محتاجين كلمه اهدى دي، لان في الحقيقه الروايه ورغم كونها تعتبر قسم النهايه في احداث كتيره جدا الا انها والى حد كبير الجزء الاكثر ملحميه والاكبر من حيث نسبه الاحداث المهمه. الروايه بنوصل فيها فعلا لمرحله اننا بنحس ان الشخصيات دي احنا متربيين معاها من وهم اطفال، لحد ما في شخصيات منهم تقريبا وصلت لاواخر عمرهم، ولما بترجع تفتكر بدايات احداث الجزء الاول بتفهم اللي انا بقوله ده، اللي هو يا كل ده عدى والشخصيات دي كلها اتطورت التطور ده كله والاحداث دي اخدت المجرى الجديد تماما ده. الموضوع في الجزء ده بالذات بقى اشبه بثوره العبيد اللي عملها سبارتاكوس كده، فجاه بقوا قوه وجيش وبيحققوا انجازات وانتصارات وكل ده كويس على فكره. وطبعا الجزء ده اتحل فيه كتير من مشاكل الجزء الثاني اللي كان كارثي من وجهه نظري، ورجع تاني الكاتب فيه لجرأته في التضحيه بشخصيات مهمه ووضع باقي الشخصيات في مواقف صعبه وفي احداث مش سهل انهم يعدوها، ورجعنا تاني للاحداث الملحميه والحروب والمعارك واللي للاسف كان فيها مشكله غريبه شويه. المشكله ان المعارك والحروب دي كان بيتم تقريبا سردها بالكامل اثناء وضع الخطه، ودي كانت حاجه تبان مزعجه شويه لسببين، ان يا اما كنت دايما عارف احداث المعركه دي هتكون ايه وده احيانا كان بيكون فصيل شويه، او كنت ببقى دايما عارف ان الخطه دي هتفشل فقاعد بقراها وانا عمال اقول طب ايه لازمتها، طيب ان انا يعني خاصة انها في الغالب ما كانتش بتأثر في النتيجة قوي. الرواية دسمة جدا واحداثها حقيقي كتيرة جدا، واعتقد ان الجزء الثاني لو كان تم اختصاره بشدة وتم الصاقه في نهاية الجزء الاول وصدر الجزء الثالث على انه الجزء الثاني زي ما هو كده بالظبط، الوضع كان هيكون احسن واعظم كتير. ولكن مش مشكلة، كان في فصل معين في الرواية قرب فصل النهاية كده اللي هو تقريبا كان الفصل ال16 او ال17، ده كان فصل عظيم جدا بطله كان ادم، فصل متصمم ببراعة شديدة جدا وكان ممتع ومثير جدا جدا. مشكلته الوحيده بس انه ما كانش متمهد له كويس، فجاه كده بدا وده خضني شويه، ولكنه بدون اي شك هو الفصل الاقوى على مدار الثلاثيه كلها. ومشكله تانية بس مش في الفصل ده، هي كانت في الفصل اللي بعده، ان نتائج الفصل ده بالتزامن مع الاحداث اللي كانت بتدور وقتها كانت ملائمة زيادة عن اللزوم، وكأن الظروف كلها بنسبة 100% اتجمعت علشان حاجة معينة تنجح، وده رغم مجازفة الكاتب على مدار الرواية ان مش دايما الظروف المفروض تكون في صالحنا. وبنوصل للتلت الاخير من الرواية اللي ممكن نسميه فصل النهاية، الفصل اللي فيه المعركة النهائية واللي كانت اصلية جدا وملحمية جدا وجيدة جدا. اولا خلونا نتكلم عن جانب رمزي وفلسفي مهم جدا في المرحلة دي من الرواية، واللي بيبدأ مع توحيد اسلوب السرد. احنا قلنا ان السرد في الرواية كان بيكون من على لسان شخصيات الرواية، وده كان بيدي وجهات نظر مختلفة وبيخلينا نشوف الاحداث من كذا عين ومن كذا خط والكلام ده. ولكن من اول الفصل ال17 تقريبا السرد في الرواية بيكون من على لسان راوي من خارج الاحداث، وهو اللي بيسرد لنا كل حاجة بتحصل بدون تدخل من شخصيات الرواية نهائي. وكأن الكاتب بيقول لنا خلاص مفيش وجهات نظر، مفيش احتماليات، مفيش جانب شر ومفيش جانب خير ومفيش تفضيلات، في حقيقة مطلقة وواقع بس وهو اللي هيتم سرده عليكم دلوقتي. وفي رمزية تانية حلوة ومهمة جدا للطريقة اللي انتهت بيها احداث الرواية، ولكن مش هقدر اقولها عشان لو قلتها هبقى بحرق في احداث الروايه، بس هي يعني سهله وبسيطه ومفهومه يعني عادي. بالمناسبه ناس كتير انا شخصيا منهم كانوا فاكرين ان كلمه الظهر فيها حرق ولو لجزء من احداث نهايه الروايه. هو الموضوع فعلا يبان كده، وانا قعدت شويه حلوين عمال اقول ازاي الكاتب يعمل كده ويعني ما لقاش الا الجملتين دول يكتبهم، ولكن طبعا دي تخفيله وكلمه الظهر ملهاش اي علاقه بنهايه الروايه فما تقلقوش يعني. واخيرا وليس اخيرا نحب نحيي كريم ادم على الثلاث أغلفة بتاعة الثلاثية دي بالكامل ونقول له الله ينور يا عم الحاج. ومن هنا نروح للتقييم النهائي.
رواية قواعد جارتين الجزء الثالث بعنوان أمواج أكمة رواية جيدة جدا جدا يا جماعة. الرواية وبدون شك مش بس أحسن رواية في السلسلة، هي يمكن يكون أحسن ما كتب الكاتب. بجد مش عارف إيه اللي حصل في الجزء الثاني طالما الكاتب قادر يقدم لنا كتاب بالجودة دي. وحقيقي أنا ما زلت مصر إن الجزء الثاني لو كان أحسن من كده ومتقن أكتر من كده شوية، بس الثلاثية دي كانت هتكون الأفضل في فئتها. ولكن الجزء الثالث فعلا قوي جدا وممتع جدا ومتقن إلى حد كبير. وفي النهاية أنا طالع من الثلاثية مرضي، وتقييمي لرواية أمواج أكمة هو 9/10. وننتظر الروايه القادمه للكاتب ان شاء الله. وبكده خلصت حلقه النهارده من برنامج سالفني كتاب. يا ريت تعملوا لايك للحلقه لو عجبتكم، يا ريت تعملوا سبسكرايب القناه بتاعتنا على اليوتيوب وتفعلوا الجرس، وهتلاقوا الاكونت بتاع الفيسبوك في الديسكربشن تحت. اعملوا لي عشان ما في كتب وروايات، ويا ريت تعملوا لايك للبيج بتاعتنا على الفيسبوك الموجوده في الديسكربشن تحت. والى اللقاء في المراجعه القادمه.